اروح ازاي بس الخطيبة ولا معيش حاجة اروح بيها؟ ايه ده ابانوب اهو؟ بقول لك يا بيبو. يا برا ما تجيب يا اسطى مفتاح الموتوسيكل اروح لخطيبتي سد رد كده واجي. ليه وانت فقير ما تجيب لك موتوسيكل يا اسطى؟ ما انت عارف يا اسطى انا ما اقدرش على تمن الموتوسيكل ده. طب انت عايز ايه دلوقتي مني؟ عايز مفتاح الموتوسيكل اروح لخطيبتي واجي. مش مديك حاجه يا عم اجري. شكرا يا اسطى بس خليك فاكر يا عم. روح ايه ده برام جايب موتوسيكل؟ ايه ده يا ابني انت جبت الموتوسيكل ده ازاي؟ ده انت من شهر ما كنتش لاقي تاكل. هاي مع انك انت مش سالك بس هقولك. يا ريت قول لي جبته ازاي. بص يا عم انت هتعمل حاجه بسيطه جدا، هتخش على البروفايل هتلاقي اللينك اللي انا سابولك ده، هتضغط عليه هتستنى دقيقه هيجي لك اعلان تثبيتي الان، هتتك تثبيتي الان لاي تطبيق فيهم. اول ما تعمل كده ابعت لي سكرين بقى على الانستجرام وهقول لك الفلوس بتيجي ازاي. حاضر حاضر ده انا هعمل كده دلوقتي. يلا وانتوا كمان اعملوا كده. سلام.